صافا لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. صراحه توحشتكم بزاف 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 ديال الصديقات ديالي صيفطوا لي في الخاص وقالوا لي علاش خبرتي، نتوما عارفين علاش غابرين، ولكن من اليوم غادي نبقى ندير لكم فيديوهات جداد ان شاء الله باذن الله. غنشارك معكم واحد الوصفه اللي هي زوينه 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 بزاف، جربتها انايا مع عارفين دابا رمضان والكوزينه وداكشي. مي هاد الوصفه واعره وزوينه بزاف، كتحيد التجاعيد، كتصفي الوجه، كتحيد الكحوليه من الوجه، واعره بزاف بزاف. معدنوس غادي نصاوب لكم بها كريم ليلي. ها هو المعدنوس ديجا سلقتو، خديت الماء ديالو نصفيه الوسط ديال المغرب. صافي صفيتو، خديت الماء ديالو، ودابا غادي ناخدو مايزينا. هذا البنات زوين بزاف بزاف للتجاعيد، كيشد البشره، كيصفي الوجه. غادي تجربوه، غادي تعجبكم بزاف. انا ما كنديرش لكم شي حاجه اللي ما كنجربهاش. تحركوا بحال هكا، ومن بعد غادي نديروها فواحد الكاسرونه وغادي نبقاو نحركوها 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 حتى كتعقد. انا غادي نوريها لكم دابا، خليكم معايا. هانتوما البنات، دابا انا درتها على النار، هانتي كي ولات بحال لاكريم. والبنات اللي قصحات اللي جاتها قاصحه مثلا كثرتي مايزينا، غادي تزيدي فيها شويه ديال داك الماء ديال المعدنوس اللي بقى عندك. انا عندي هاد الزيت، كان عندي في الدار زيت اللوز. يمكن لكم ديروا زيت الكوك، نديروا معلقه ديال زيت اللوز ونخلطوها معاها. والدومو يوميا في الليل، هذا كريم ليلي. غسلوه لكم عاد. وانا خديت هذا، كان عندي ديجا خاوي. فوالا هذه يمكن لكم تستعملوها كل نهار في الليل توصلوها في الصباح. كريم ليلي كيصلح للتجاعيد، كيحيد البقع السوداء، كيصفي الوجه. كونوا متاكدين غادي تجربوها، غادي تعجبكم، حيت انا جربتها وعجبتني. والمعدنوس عارفين المنافع اللي فيه بزاف. وما نسيتكمش غادي ندير لكم مقشر هاد المعدنوس اللي ديجا صفيته. انا غادي نوريكم الطريقه ديال المقشر حتى هي. نديرو هذا، غادي نديرو الشوفان. ودابا المقشر اللي قلت لكم البنات، داك المعدنوس اللي شاط عليا واللي صفيته غادي نستعملوه مقشر ولا غنطفو به. انا درت الشوفان، طحنته شويه باش ما يبقاش فيه. البنات اللي ما فيهاش الحساسيه دير دانون الصوص، واللي فيه الحساسيه يدير باش ما نطولش عليكم الفيديو. اللي عنده لاكو سونسيب شويه يدير مور. يمكن لكم تستعملوه مره في السيمانه هذا المقشر، تحتفظوا به في الثلاجه. لا هو ولا لاكريم كيبقى 5 ايام.
قبل ما ناخذ المقشر غنديرو ديجا. كنت خديت الماء ديال المعدنوس درتو هنا، تمسحي فيه بالصباح في الليل. ناخذ المقشر ديالنا البنات. انا درت المقشر ديالي اللي وريتكم. دابا ملي غنشوف غادي ديروا حركات دائريه بحال هكا بحال هكا بحال هكا، وغادي تغسلوه بطبيعه الحال. ملي غتغسلوه غادي تعاودوا ديروا هاد الماء ديالو، وغديروا لا كريم اللي صيبتو. ها هو غيعجبكم بزاف، تيصفي البشره، تيحيد البقع. انا جربت سورتو هاد الايام مع الكوزينه ورمضان، راكم عارفين مع الطياب وداكشي كيرجع الصهد، ديك الصهد كيرجع بالحوليه. البنات انا غسلت الوجه ديالي من المقشر اللي درت. كتغسلوه في الاول راه كلشي عارفه بشويه الماء دافي ومن بعد بارد. ودابا غادي ديجا درت هذا باش مطولش عليكم الفيديو، مسحت به. ودابا غندير الكريم ديالي الليلي، وغتشوفوا ما كيبانش بحال ما دايرين حتى شي حاجه. زوين زوين زوين، فيه واحد اللون كيصلح للحب شباب. ما تنسوش العنق ديالكم. الغزالات ديالي البنات، صحباتي حبابي، كنتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم. ما تنسوش ليا ابوني ولايك، وبقاو في ديوركم، ويا ربي ترفع علينا هذا الوباء. يا ربي يا ربي توحشتكم بزاف باش نشوف الصديقات ديالي.